السلام عليكم. انا من قناه شيوة هيثم. تنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نوجد معكم واحد الكوكيز اللي تيجي اكثر من رائع، تينفعنا لوليداتنا المدرسه، تيجي زوين بزاف. كوكيز ان شاء الله عندنا واحد 300 غرام ديال الشوفان هي داك الرقيق، ماشي داك اللي تيكون غليظ، هي داك الرقيق. وغادي نحتاج واحد كاس لاروب ديال الزيت النباتيه. غادي نشد هاد الشوفان مزيان، غادي نرملو بديك الزيت، حيت هاد الكوكيز انا واش ندير فيه لا زبده لا بيض لا حتى شي حاجه، صراحه تيجي رائع جدا. صافي غادي نبقى حتى نرملو مزيان. وهاد الشوفان الرقيق تيجينا زوين على داك الغليظ، حيت تيجينا مقرمش وتيجينا زوين في الكوكيز ديالو. صافي غادي نضيف عليه هنا كاس تاع الدقيق بمقدار تاع العنبه، الدقيق الابيض والبيض يعوضوا بالدقيق الكامل يعوضوا. صافي وغادي ندير هنا انا واش ندير السكر، من ندير هي العسل. انا ندير هنا 3 المعالق ديال العسل، واللي ما بغاش العسل يقدر يعوضوا بالسكر حبيبات، يدير واحد نص كاس ديال السكر حبيبات. انا صراحه مش نكثر الحلاوه حيت اصلا باقي ندير الشوكولا حلوه بزاف، داكشي علاش ما كثرتش الحلاوه فيه. وعندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال فاني، تعطي فانيتيه واحد النسمه اللي هي زوينه. انا كان سبق ليا ودرت معكم كوكيز بنسمه القرفه تا هو تيجي رائع، وهذا بنديرو بنسمه تاع فاني. صافي غادي نبقى حتى نرمل مزيان الطحين هو هذا، عاد نزيد العناصر الاخرين. هكا ترملنا داك الدقيق مزيان مع داك الشوفان، عاد نضيفو المواد الاخرين. صافي بعد ما ترملنا غادي نضيف عندي هنايا واحد 3 المعالق ديال الكركاع، انا شديتهم قطعتهم، و3 المعالق ديال اللوز تا هو شديتهم مسحتوه قطعتوه. يكونوا 3 المعالق يكونوا كبار، وعلى حسب اش اللي عندكم نتوما متوفر في الدار. عندي هنايا هاد الزريعه تاع الكركاع حتى هي 3 المعالق دايره منها. وعندي انا هنا الشوكولات من نوعيه جيده، انا شديته قطعته طريفات، شديت باكيه تاع الشوكولات وقطعتها. وغادي نضيف واحد نص خماره، زعما خماره من وزن 8 غرام. صافي وغادي نخلط هاد العناصر كلهم ميه. بسم الله. صراحه هاد الكوكيز راه تيجي زوين وتيجي للدراري دابا مع تينفعنا في وقت المدرسه مع وليداتنا صراحه. انا غادي نجمع بالحليب، عندي هنا كاس تاع الحليب، وعلى حساب الا ما قلتنيش كتقدر نزيد شويه حتى نشوف الخليط راه تجمعنا باش يكون داك الشوفان يشرب ويجينا تيتجمع. نبقى نزيد بشوي بشوي. بعد ما تجمع لي العجين، انا كاس تاع العنبه جمع لي العجين، شتي كتيجي على هذا الشكل. صافي غادي نخليه يرتاح واحد 5 دقائق، عاد نشكلو ديك الساعه ونديرو في الطاوه. بعد ما خليت واحد 5 دقائق حتى نشرب لنا شويه داك الشوفان ورطب، انا عندي هنايا هذيك الطاوه فرشت لها ورق الزبده باش ما يلصقش لنا في اللاطه. صافي نديرو كويرات هي القياس، حيت انا بغيتو غير رقيق ما بغيتوش يكون غليظ بزاف. صافي غادي نحط حتى نحطو في الطاوه، عاد غادي نديرو على قياس اللي بغيت، يكون غير رقيق باش ما كان رقيق تيجينا مقرمش وناجح. صافي نبقى كوطه نست في الطاوه. صراحه هاد الكوكيز اللي تيجي رائع دابا كي تنصيبو عطي واحد الريحه فيه زوينه مع الشوكولا مع سميتلي، عطي واحد المذاق زوين بزاف وصحي للوليدات ولينا حتى حنا كبار. غادي هكا صافي نبقى غادي هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي كلها، وراه تيخرج لنا كميه كثيره تبارك الله. صافي بعد ما كملت الطاوه
انا تنبدا نورك على هكا بيديا، ولا شي بلايصه تشقات ولا شي حاجه تنعاود نقادها باش يجينا منقاد ويجينا رقيق، ما يجيناش نموتوش غليظ، باش يجيني فيه ديك التقرميشه يجي زوين بزاف. صافي تنبقى نوركي هكا بيدي، ولا شي بلايصه خرجات ولا واش تنعاود نصايبها بحال هكا. صافي انا راه مسخنه الفران على 200 درجه، غادي نقصو نديرو على 180، وغادي ندخل ليه اللاطه ديالي نكون شاعله الفوق والتحت، وندخل ليه اللاطه حتى يطيب لنا. والمده تاع الطياب كل واحد الفران ديالو عينكم ميزانكم تنشوفوه تحمر صافي طاب. صافي دابا غادي ندخل من الفران ديالنا تيجي على هذا الشكل. انا ما عادش نحيدو دابا من القاعده، غادي نخليه حتى يبرد عاد نحيدو باش ما يتهرش لينا، شتي كتيجي محمر وزوين. صافي غادي نخليه حتى يبرد عاد نحيدو. بعد ما وجدنا لي كوكيز ديالنا تيجي على هذا الشكل، تنتمنى يعجبكم، وما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس، وتنشكر كاع اللي دخل عندي للقناه وكتب لي كومونتير وعلى المشاركه، نقول لكم شكرا لكم.